مش معنى ان انت لو كنت جعان وجي حد عزم عليك بنص رغيف تقول له لا مش عايز، يا اما رغيف كامل يا اما مش واكل. احيانا بتضطر تقبل ببعض النقصان عشان الحياه تكمل. من حوالي 18 سنه كنت بتدرب في مكان صحفي في مصر، بس صحفي بتاع التمرين يعني. بس ما كملتش في المكان ده لظروف خاصه، ما قدرتش اكمل، ما كنتش مرتاح، ما كنتش مبسوط، وسبت المكان وقعدت فتره في البيت. انا من عادتي ما بحبش قعده البيت، فعايز اشتغل بس ما فيش فرص خالص. قعدت ادور هنا وهنا وهنا، ما فيش خالص اي فرصه، لغايه ما جت فرصه كده عن طريق صديق ليا جاب لي فرصه في مكان صحفي مهم جدا عالمي، يعني مكان اجنبي ليه مكتب هنا في مصر، فقال لي هتشتغل فيه. رحت هناك قابلت الناس وتمام، متفقت معاهم، مكان يعني يشرف اي حد يشتغل فيه بصراحه يعني. فبس قالوا لي حاجه، قالوا لي هتفضل تحت التمرين لمده 3 شهور بدون مرتب، ولو اثبتت فيهم كفاءه ال3 شهور اللي بعد كده هنصرف لك مكافاه بسيطه، ولو اثبتت نفسك في ال3 شهور التالتين اللي هم يكون مره 9 شهور عليك يعني هنصرف لك مرتب كامل. حسيت ان الموضوع ده فيه اهانه، يعني ازاي انت هتجربني وانا راجل انا بتدرب بقالي 3 سنين يعني، فازاي هتجربني 3 شهور ومن غير مرتب؟ في حد بيشتغل من غير مرتب؟ كنت شايف الموضوع ده فيه شيء من المهانه يعني، وان هو فيه استقلال بيا او كده. يعني اعتذرت، يعني اجلت الرد بتاعي، طبعا انا هفكر وهرد بناء على العرض بتاعكم ده يعني. وبعد كده ما لقيتش بصراحه غير الله يرحمه ويا رب ويحسن اليه دكتور احمد خالد توفيق. انا كنت بعتز جدا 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 بمعرفه الراجل العظيم ده، واتصلت بيه وكلمته، ورحت قابلته حتى في طنطا في منطقه اسمها المرشحه، في قهوه هو يعني كان بيقعد فيها وكده. رحت هناك قعدت، قابلني في القهوه دي وشرحت له، قلت له الموضوع كذا كذا كذا، انا مش عارف اعمل ايه، وموضوع شوف الناس بيستخفوا ازاي بيا وكده. قال لي جمله عمري ما انساها، يعني قال لي يا ابني ما فيش حد عارف انت بتشتغل ايه جوه، وما فيش حد عارف انت بتقبض ولا ما بتقبضش. قلت له مش فاهم بمعنى؟ قال لي مش لازم تاخد كل حاجه انت عايزها، مش لازم تكون موجود في المكان الكبير ده وانت وبتاخد مرتب كبير برضه. الناس بره عارفين انك انت بتشتغل او هيعرفوا انك بتشتغل في المكان الفلاني، ما يعرفوش انك انت ما بتاخدش مرتب. احيانا بتضطر تقبل ببعض النقصان علشان المركب تمشي، مش لازم كل حاجه تعوزها هتعملها. سمعت نصيحته واشتغلت في المكان والحمد لله اثبتت نفسي. ما كملتش بعد كده لظروف تانية يعني، بس النصيحه بتاعته كانت هي السبب ان انا رحت وخدت الخطوه، وما مشيتش ورا غروري فكره ان ايه ده، لا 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 انا مش عايز، لا لا، رحت واشتغلت الشغلانه واثبتت نفسي، وفي الشهر الثالث او في الشهر السابع كمان اتثبت قبل التاريخ اللي هم قالوا عليه، وخدت مرتب كويس. فالدرس ده علمني درس مهم، الموقف ده علمني درس مهم جدا، علمني ان انت ما ينفعش ترفض الحاجه ما دامت مش على مقاسك قوي. لا عادي، اوقات بتقبل حاجات مش على مقاسك على اساس ان هي بعد كده هتريح. من النضج انك تستوعب ان مش كل شخص هتتمناه هتطوله، ولا شرط ان كل حلم هتعوزه هتحققه. حظك مش على طول هيرشق، وعادي ان ما يكونش ليك نصيب في كل اللي انت رايده. دورك في الحياه انك تعمل كل اللي عليك كله وللاخر. جه يبقى خير، ما جاش اقلب الورقه وشوف غيره. قبول النقصان كجزء من معادله الحياه هو اللي هيخليك تكمل وتستوعب ان ضياع بعض الامور او الناس هو اتاحه الفرصه للبديل الانسب اللي على قدك واللي غالبا بيبقى افضل. محدش في الدنيا دي بياخد كل حاجه، وفي احيان كتير بتضطر تقبل بخدش صغير جدا غير ملحوظ في الصوره لمجرد ان في الاخر الصوره هتبقى بتاعتك. في رحله البحث عن الكمال الواحد بيضيع من ايده فرص وناس زي الذهب، وبننسى ان الكمال فكره وهميه وبتمسح باستيكه فضيله الرضا. اثناء تدويرك على البعيد المستحيل بيضيع من بين ايديك المتاح الممكن. المهندس ويليس كارير قال من الكمال ان تدرك نقصك، ومن النقص ان تظن بانك كامل. كمالك في رضاك.